تحضيرات الجزائريين لشهر رمضان طغت عليها النكهة السياسية. جديد الحراك الشعبي وخطابات الطبقات السياسية والمؤسسة العسكرية. حديث الجزائريين أيام فقط على حلول الشهر الفضيل. رمضان قعد له 15 يوم، ما على بالش بلي قعد له 15 يوم، حتى شطلاطات بلي قعد له 15 يوم. تسمى نسينا كاع رمضان بلي هو جاي. tellement politique طغى على شغل غلب الطابع الاجتماعي. نحكيو على ال politique اكثر ما نحكيو على رواحنا انا وصحابي، ولا حنا بكري كنا نحكيو على البالون كدايا الحومه، دوك نحكيو غير ال politique. كي يجي رمضان نهتموا به اكثر، لكن هذه المرة رانا نهتموا بالحراك اكثر من الاهتمام برمضان. نهضروا غير على السياسة، يروحوا هذو اللي كلاو البلاد، c'est clair، هذا ما كان اللي كلاوها مسامحين يروحوا. الاستياء المعتاد للمواطنين من التهاب الأسعار وجشع التجار اختفى وتحول إلى نقاشات حول جديد الساحة السياسية. كاين حراك، شغل الدعوة تغير، ماشي كيما العوام اللي فاتوا. الناس مبرونشيا المسيرة، مبرونشيا الوضع تاع الجزائر، ينساو les prix تاع الخضرة والفاكهه والعفايس هذوك، ينساوهم، يبرونشيو مبرونشيو يروح باش يروح بن صالح. رمضان نتمناو ان شاء الله يجيب الخير وان شاء الله يجيب un bon changement à l'Algérie. سلمية الحراك الشعبي كسرت الصورة النمطية للجزائريين وأفرزت وعيا سياسيا ومسؤولية اجتماعية تخطت كل الحدود، فالتغيير بطريقة حضارية كان ولا يزال مسعى هؤلاء. في انتظار ما سيطبع أيام شهر رمضان إذا استمرت المظاهرات لجمعات أخرى.